السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حديثنا بدنا نتكلم عن السعال. وردنا سؤال إنه يا دكتور، الولد أخذ دواء بس ما تحسن، أو الولد أخذ دواء للسعال تحسن فترة وعاود تعرض للسعال مرة ثانية أو رجع له السعال مرة ثانية. يا دكتور شو الأسباب؟ أولا في عدة أسباب ممكن أنت تخلي السعال يظل عند الطفل أو أنه يشفى يعود يرجع لفترة خلال فترة وجيزة. بداية أول خطوة يجب أنه يخلي الأطفال يبتعدوا عن أو نبعد عن الأطفال خاصة الرضع الروائح. من هاي الروائح اللي هو الدخان، دخان الأرجيلة، العطور، مزيل العرق، المعطر الملابس، هذا بيلعب دور كبير. روائح الناتجة عن الطبيخ والقلي داخل المطابخ في البيت يعني برضه هاي بتأثر عليه. هاي واحد. اثنين، بدنا نشوف المحيط خارج البيت، إذا في شجر، في زهور، في خاصة الزيتون، برضه هاي بتأثر على البيت، أو غبار معينة، الشفاط الهوفر اللي بنستخدمه داخل البيت برضه هذا بيأثر على الطفل الرضيع. اثنين، الأطفال كبار السن اللي من سنة وفوق اللي بيمشوا يعني وبيلعبوا وبركضوا، برضه هذول لما يكون عنده تحسس أو يكون عنده سعال، ممكن الحركة الزائدة إنها تزيد الجهد على الرئة، ممكن يخلي الطفل يتحسس مرة ثانية ويصير يسعل. خلال هاي الفترة الأطفال اللي عندهم البلغم بننصح بزيادة السوائل لهم، خاصة شرب المي. اثنين، العصائر. ثلاثة، الشوربات الدافئة أو شوربات العدس، شوربات اللحمة أو ما شابه. في شغلة ثانية مهمة كمان، اللي هو بالنسبة للأطفال اللي بيعانوا من اللحميات في الأنف أو عندهم مشاكل على الصدر، أزمات صدرية، يعني هاي بنسميها أمراض مزمنة. هاي ممكن إنها تتكرر معاهم خلال هذا الفصل اللي احنا فيه، فصل الشتاء وفصل البرد. بالتالي هذول بدهم عناية معينة، بدهم حيطة من التعرض المفاجئ للبرد، يطلعوا من غرفة دافئة إلى غرفة باردة أو يطلعوا من البيت إلى برا. الأطفال اللي بيروحوا على الحضانات وبيروحوا على الروضات، برضو الأهالي بدهم يأخذوا الحيطة في التعامل معهم، وهذا احنا حكيناه في فيديو سابق عن نزلات البرد وكيف التعامل مع الطفل. وفي شغلة مهمة جدا، اللي هو في بعض الأمهات بتمتنع عن إعطاء الأكل للطفل لأنه بسعل أو الولد بقح كثير، أو الرضاعة الطبيعية الولد بقح لما برضعه. الأصل لما يكون الطفل بقح أو مش بتقبل الأكل أو مش قادر يكمل وجبة الأكل، إنه إحنا نقلل كمية الأكل ونعطيه على فترات متباعدة شوي، وتكون الكمية قليلة. إذا بأخذ في اليوم 3 وجبات بالنسبة للطفل الكبير، يأخذهن ال3 وجبات تقسم على 6 وجبات. وإذا كان الرضيع بيرضع 6 مرات في اليوم، يرضع 12 مرة، وكل مدة تكون أقل. إذا كان بيرضع 10 دقائق يرضع 5 دقائق، وهكذا. إذا اعتاز الطفل تبخيرات، ما في حرج إذا أخذ تبخيرة. في بعض الناس يقول لك لا تبخيرة لا، يعني لا ما بتعود عليها. لا، هذا الحكي خاطئ، ما بتعود عليها. إذا كان الطبيب ممارس هو اللي بيوصف له التبخيرات أو يحكي لكم كيف إنه ياخذ التبخيرات أو شو المادة اللي بتنحط في التبخيرات اللي بتكون متناسبة مع الوضع اللي عنده، إن شاء الله إنه ما فيها حرج وبتكون لصالح الطفل. وهذا ما عندي، وجزاكم الله خير، وأتمنى لكم ولأطفالكم الصحة والعافية، وأسأل الله أن تكونوا قد استفدتم من هذا المقطع. السلام عليكم.